أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدانا إلى دار السلام صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين قاموا واصحابه الذين قاموا باقامه الاحكام وبذلوا انفسهم واموالهم في سبيل الله فيا لهم من كرام وسلم تسليما كثيرا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله الحمد أما بعد فاعلموا أنما يومكم هذا يوم عيد شرع لكم فيه مع أخرى قد سبقت في الخطبة قبل هذه العشر الأدح بحل بالإخلاص للإخلاص وصديق والنية وبين نبيه وسفيه صلى الله عليه وسلم وجوه وفضائلها ودون علماء أمته من سننه في كتب الفقه مسائلها الله, الله, الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر, أكبر الله أكبر لله الحمد فقد قال عليه الصلاة والسلام ما عمل ابن آدم من عمل يوم النحر أحب إلى الله

أكبر الحمد وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الأدحي قال سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام قالوا فما لنا فيها يا رسول الله قال بكل شعرة حسنة قال فالسوف يا رسول الله قال بكل شعرة من السوف حسنة الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر, الله أكبر. لله الحمد وقال عليه الصلاه والسلام ما هو سعة الا ان يضحي فلم يضحي فلا يحضره مسللا. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر, الله أكبر. لله الحمد وقال ابن عمر أضحي يوما بعد الأضحى وعلى علي مثله وهذا بعض من فضائل يتعلم من العلماء مسائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله ونعوذ بالله من شرور انفسنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين داعي الساعة من يطع الله رسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وازواجه وذرياته قال النبي صلى الله عليه وسلم ارحم امتي بامتي ابو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأسلبهم عيان عثمان وأقضاهم علي وحاكمة سيدة النساء أهل الجنة والحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله اللهم بخير للعباس رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولديهم مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبها الله الله في اصحابي لا تتخذوهم غردا من بعدي فمن احبهم فبحبي احبهم ومن ابغضهم فبغضي ابغضهم فخير امتي قلبي ثم الذين يلو لهم ثم الذين يلو لهم والسلطان إلا الله في الأرض من آنى. سلطان الله في الأرض

O que